يا شباب، السلام عليكم. بالنسبة لامتحان الأكت، هديكم فكرة كده عن امتحان الأكت. هو امتحان طبعا الحمد لله إن الحكومة أو وزارة التربية والتعليم اعتمدته، لأن هو إيه، بيعتبر شهادة دولية، فاللي يقدر إن هو ياخده حتى لو مرة واحدة بعد ما يخلص الاي اس تي بيساعده كتير. هديكم هنا مثلا عن 2022 23 ادي preparing for the act test. لو بصينا لأول سؤال هنلاقي أول سؤال بيقول لي إيه. أول سؤال بيقول لي إيه؟ بيقول لي إن 1948 graduate students، في طلبة متخرجين، وراح عامل لي كما وقال لي الاثنين الطلبة دول اسمهم إيه. هو طبعا ما كانش قايل لي two students، لكن أنا عرفت إن هو قال لي واحد اسمه نورمان وود والتاني اسمه إيه، بردن سيلفر. وراح قافل لي الكما. أما ألاقي كما مفتوحة وكما مقفولة، خاصة بعد السبجكت وهيجي بعدهم الفعل، أعرف إن دي حاجة اسمها أبوزيتيف أو نون اسينشال. الابوزيتيف والنون اسينشال ده يا تعريف يا حاجه غير ضروريه. هل اساميهم هنا حاجه غير ضروريه عشان اخليها من اتنين كما؟ هو في الاجابه جايب لي ايه؟ هي الاجابه سي زي ما انتم شايفين. جايب لي ايه؟ جايب لي النوتشن زي ما انتم شايفين حاططها من اتنين كما. في البي حاطط كما بعد ستودنت، مش حاطط بعد الاسم التاني. في سي مش حاطط خالص. في دي ما حطش بعد ستودنتس، لكن حاطط فين؟ في الاخر. خلاص كده. انا ليه باخد اللي ما فيهاش خالص؟ لو بصينا على المثال هنا عشان نتعلم، انا اعمل لكم مثال هنا جميل في الداتابيز عندي. مثلا تعالوا بصوا لاخر واحده، مايكل جاكسون، ده انتوا عارفينه. ادي اول حاجه قال بوب ستار، مغني البوب اسمه مايكل جاكسون، died in 2009. هل انا حاطط اتنين كما أو عند اسمه؟ لا. ليه؟ لان اسمه ده مهم. انا لو قلت بوب ستار وحطيت اتنين كما اصبحت نون اسينشال. لا، هي اسينشال. ليه اسينشال؟ لان في 1000 بوب ستار. اما اقول بوب ستار مات في 2009، تقصد مين؟ انهي واحد من الألف او من العشرة، من 10,000؟ يبقى, يبقى انا لو حطيت اتنين كما يبقى كأنها مش موجودة. كأنها افتكروها كده، لو حطينا اتنين كما يبقى كأنها مش موجودة. خلاص. امال امتى انا احط اتنين كما زي المثال اللي هو نو تشينج؟ احطها لو جاب لي ايه، اسمه في الاول. ادي مايكل جاكسون اخر مثال اهو. لو جاب لي اسمه في الاول وبعدين قال لي ده بوب ستار. طب بوب ستار بحطها من اتنين كما ليه؟ يعني كل الناس عارفه مين مين هو مايكل جاكسون. اصل ما فيش واحد هيقول لي ده كاتب او طبيب او مهندس معروف. يبقى بالتالي ايه، مش محتاج اقول. يبقى انا لو جه اسمه في الاول بحط التعريف بتاعه او وظيفته او منصبه، بحطه من اتنين كما. انما لو جه اسمه في النص ما بحطش اتنين كما خالص. تعالوا نطبق الكلام ده هنا على الامتحان. اهي لما قال لي في سنة 48 كما graduate students، مين هم graduate students؟ هم في اتنين معروفين على مستوى العالم كله، ولا دول لازم يقول اساميهم؟ لازم يقول اساميهم. ما دام لازم زي مايكل جاكسون كده لازم يقول، لان في 1000 مليون بوب ستار، في 1000 مليون جراديويت ستودنتس، يبقى لازم يقول لي اسم. عشان كده بختار الاجابه ايه، اللي ما فيهاش اي اتنين كمان، بنعتبرها اسينشال. فهمت يا شباب؟ ونشوفكم على خير ان شاء الله. ولو ليكم اي، نشوفكم يعني في سؤال تاني. ولو ليكم اي استفسار اكتبوا لي، وان شاء الله ايه، ربنا يوفقكم ونشوفكم على خير. مع السلامه.